السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. يا هلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة وتجربة جديدة من قناة سعودي أوتو. السيارة اللي معانا اليوم هي شانجان بيك اب ونيت، وحنعطيكم تفاصيل السيارة. طبعا السيارة هذه زي ما انتم شايفينها هذه سيارة اختبارية. نحن محظوظين جدا انه شركة المجدوع للسيارات اعطتنا الفرصة انه نشوف السيارة هذه ونختبرها معاهم. السيارة هذه قطعت أكثر أو حتقطع أكثر من 10,000 كيلو من شرق المملكة إلى جدة وطالعين إلى الجنوب. طبعا الاختبار اللي بتسويه السيارة هذه هو اختبار زي ما انتم شايفينه اكستريم هيت، اللي هو تحدي الحرارة القصوى، اللي هو تشالنج، وتحدي الحرارة اللي هي 50 درجة مئوية اللي هي في الصيف. السيارة اللي معانا زي ما قلت هي شانجان بيك اب تراك ونيت. شانجان دخلت اتفاقية مع شركة PSA اللي تملك بيجو ستروين عشان يطوروا سيارة بيك اب خفيفة 1 طن قبل 6 سنوات. على أساس كل من الشركتين شانجان وبيجو يبنوا سيارة بيك اب خفيفة على نفس قاعدة العجلات، وحتصنع السيارتين في مصنع شانجان في دينغزو. وحتتوفر الشانجان بيك اب ونيت بمحركين، محرك بنزين ومحرك ديزل في نفس الوقت، زي السيارة الموجودة معانا هذه الديزل. محرك الديزل سعته 1.9 لتر تربو، بيعطي قوة 147 حصان وعزم دوران 350 نيوتن متر. ومحرك البنزين سعته 2.4 لتر تربو، بيعطي قوة 201 حصان وعزم دوران 320 نيوتن متر. طبعا السيارة مواصفاتها التقنية إلى الآن الشركة ما أعطتنا إياها، هذا اللي احنا قدرنا نحصل عليه. وبالنسبة لناقل الحركة تتوفر السيارة بناقلين للحركة، أوتوماتيكي من 6 سرعات وناقل حركة يدوي من 6 سرعات كمان. أبعاد السيارة حيكون الطول 539 سنتيمتر والعرض 183 سنتيمتر والارتفاع 193 سنتيمتر، وطول قاعدة العجلات 318 سنتيمتر. مقاسات صندوق الأمتعة اللي هو الحوض الطول 240 سنتيمتر والعرض 160 سنتيمتر والارتفاع 50 سنتيمتر، لكن مساحة التخزين إلى الآن المساحة مش متوفرة. ونلاحظ أنه الشانجان أعرض من الهايلوكس اللي عرضها حوالي تقريبا 185.3 سنتيمتر، والدي ماكس اللي عرضها 186 سنتيمتر. لكن السيارة البيك اب شانجان زي ما انتم شايفينها هي أعرض، وحقيقة هذا بيعطيها تماسك وستابيليتي أكثر وكذلك رساوة أكثر على الطريق. طبعا السيارة شانجان تنافس كل من تويوتا هايلوكس ونيسان نيفارا وإيسوزو دي ماكس. خلي بالكم انه في منافس كمان صيني موجود عندنا اللي هو وينجل. وينجل كمان بتوفر 3 سيارات و3 طرازات اللي هي وينجل 5 و6 و7. شكل التصميم الخارجي مثل سيارات البيك اب الفخمة. الواجهة الأمامية زي ما انتم شايفين شبك التهوية الأمامي ماخذ معظم الواجهة الأمامية، وموجود في شريحتين من الكروم هنا موجودة اللي هي في وسط شبك التهوية الأمامي، وألواح واقية موجودة سفلية معدنية تخلي الواجهة الأمامية جريئة. الأضواء الأمامية أضواء هالوجين، لكن موجود فيها اللي هو DRL أو نهارية. مثل ما قلت إنه السيارة اللي معانا هذه سيارة اختبارية، وشبكة تهوية مثل ما قلت وشرحته قبل شوية هذا هو الموجود قدامنا، لكن ممكن شبكة التهوية الأمامي يتغير على حسب طلب أو على حسب إنتاج الشركة أو السيارات الإنتاجية اللي حتوصل عندنا في المنطقة. التصميم الجانبي للسيارة تصميم عصري وحديث، ونشوف كذلك خطوط حقيقة تبرز شخصية البيك اب تراك أو الونيت، اللي هي مثل ما قلت اللي هي تقوسات أعلى الرفارف الأمامية، وكذلك نشوف تقوسات على الرفارف الخلفية، وخطوط حقيقة خاصة تبدأ من الأضواء الأمامية وتمتد حتى الأضواء الخلفية، تعطي السيارة شكل مميز رياضي. الطراز اللي معانا هذا قدامنا مش متوفر فيه دعاسات جانبية، لكن الموديلات أو بعض الموديلات اللي حتتوفر عندنا في السوق حيتوفر فيها دعاسات جانبية. الواجهة الخلفية مميزة، تصميمها حديث ومطور، والأضواء الخلفية طولية، وكذلك طراز LED. ونشوف انه
وفروا فيها حساسات خلفية، وكذلك وفروا فيها اللي هي كاميرا خلفية. السيارة لا زالت في مرحلة تجربتها، وحتقطع حوالي تقريبا 10,000 كيلومتر، ونحن صراحة زي ما قلت محظوظين انه قدرنا ناخذ السيارة ونعمل عنها هذا الفيديو. طبعا السيارة مرت بتضاريس صعبة جدا وقاسية، وهذا هو الفكرة وراء الاختبار اللي شانجان ووكيلها المجدوع للسيارات بيحطوا سياراتهم تحت الاختبار تحت ظروف صعبة جدا. أول شيء من درجة الحرارة العالية في الصيف، ناهيك على تضاريس مختلفة منها طرق وعرة وصحاري وجبال، وبدهم يشوفوا أداء السيارات وإمكانياتها. حتى في هذه المرحلة يقدروا هم يعطوا فيدباك للمصنع وكيف يقدروا يحطوا السيارة أو يعطوا السيارة إمكانيات تلائم وخلوا سيارات ملائمة لأجواءنا هنا في السعودية. كل الاختبارات هذه اللي بيخلوا السيارات البيك اب تخضع لها هي عشان يخلوا سيارات ملائمة جدا لظروف الطقس اللي موجودة عندنا، الحارة هنا الحادة، وكذلك التضاريس الصعبة. الشانجان البيك اب الجديدة الونيت إلى الآن ما أطلقوا عليها اسم وما سموها. في كذا اسم انطلق عليها في داخل الشركة، لكن إلى الآن ما ثبتوا عليها اسم. خلينا نتكلم على أنظمة السلامة المتوفرة في السيارة. وفروا في السيارة 6 أكياس هوائية، طبعا وسائد هوائية للسائق والراكب اللي جنبه، وكذلك وسائد هوائية ستائرية علوية جانبية وستائرية سفلية جانبية كمان. أنظمة الدفع اللي تتوفر في الشانجان بيك اب تراك الونيت تتوفر بنظامين دفع. أول شيء نظام الدفع الثنائي اللي هو 4x2، وثاني شيء نظام الدفع الرباعي اللي هو 4x4. وهذا النظام ما هو نظام اول ويل درايف اللي هو نظام دفع على كل العجلات، وإنما نظام دفع رباعي 4x4، وفيها اللي هو رير ديفلوج موجود. كمان وفروا من الأنظمة اللي موجودة اللي هو تراكشن كنترول لمنع الانزلاق، وكذلك الديسنت كنترول اللي هو نظام التحكم في صعود المرتفعات ونظام التحكم في النزول من المنحدرات. الخامات المستخدمة في داخل المقصورة الداخلية جودتها عالية، لكن في بعض المناطق فيها من البلاستيك الصلب. لكن إجماليا تصميم المقصورة الداخلية حديث ومطور. أحاسيس القيادة وردود فعل السيارة. نظام التعليق الأمامي نظام تعليق مستقل، ونظام التعليق الخلفي اللي هو الريش. أنا كان ودي أشوف إنه لو وفروا اللي هي من الأنظمة الحديثة لنظام التعليق الخلفي، كمثال اللي هو نظام اللي هو متعدد الوصلات، هذا بيعطي راحة للركوب أكثر. لكن أنا شايف إنه من ناحية راحة الركوب في المقاعد الأمامية حقيقة مريحة جدا، وما فيها الاهتزازات اللي هي ممكن تنتج من اللي هي نظام التعليق اللي هو الريش اللي موجود في الخلف. يتوفر في المقصورة الداخلية تقنيات الترفيه والتكنولوجيا المتطورة، منها شاشة 10 بوصات تعمل باللمس. السيارة حقيقة مطورة جدا، وكل التقنيات المطلوبة في السيارات العادية تلاقيها في السيارة الشانجان بيك اب. أنا ملاحظ أنه السيارة قيادتها راسية على الطريق. الضجيج ما هو داخل على المقصورة. طبعا احنا ماشيين بسرعات ما هي عالية جدا، لكن الضجيج منخفض بطريقة جيدة. يعني العوازل الموجودة في السيارة لخفض الضجيج أعتقد أنه مميز مقارنة مع المنافسين. طبعا السيارة اللي معانا سيارة اختبارية، ما هي سيارة إنتاج، فعشان كده يعني معظم الأجزاء اللي موجودة في السيارة بعضها ما هو خاص بالسيارة نفسها مثل السيارة الإنتاجية حيكون.
أرجو أن تكونوا قد استمتعتم بحلقة اليوم، وللمزيد من المعلومات زوروا موقعنا saudiauto.com.sa، ولا تنسوا وضع جوالاتكم على الصامت خلال القيادة، لأن الرسائل النصية والمكالمات الهاتفية من أكبر المسببات للحوادث. حط جوالك على صامت وقد بأمان، واحترم حق الآخرين على الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.